أيضا من الأشياء أو من المواقف اللي حصلت أنه أنا لم أكن رجل معروف في الدورة. كنت يعني مسالم جدا، والمدربين كانوا يحترمونني احترام، يعني لكنهم يدربوني مثل بقية الزملاء يعني. لكن عبد الله هذا رجل محترم، ونقول له نفذ التدريب ينفذ، وهو مجتهد وهو كذا، ولم يكونوا يعلموا بالخافي. فمن الأشياء اللي حصلت أنه استغليت هذا الأمر، وذهبت إلى المدرب، واحد مدرب غامدي ما شاء الله، يده كبرى كذا، نسميه أبو كف. ربما أن ينظر إلى هذا الفيديو ويعرف نفسه يعني. هو مدرب غامدي. فكان وقت عصرية والوضع هادي، تداريب عادية كذا وإحنا في الصاعقة. فقلت له يا مدرب لو سمحت، أنا تعبان مريض وعندي علاج في الشد السفري هذا اللي يسمونه الروكس، زي الشنطة اللي تنحط على الظهر، وفيها جميع المعدات، فيها كريك وفيها مطارة موية ومش عارف، وفيها شد سفري وإنارة وجن وعفاريت في الشنطة هذه، كأنك شايل لك اسطوانة غاز. فقلت له أنا رجل مريض وأبغى أخذ علاجي. طبعا هو يحترمني، ويعني أنا معهم جيد يعني، لا أتذمر ونفذ جميع الجزاءات، وأي شيء يقولونه لي تمام وكذا. ف يعني أذن لي، يعني قال خلاص أعطيك يعني 10 أعداد تذهب فيها من هنا، تدخل الخيمة، طلع العلاج حقك وتجيني هنا على طول، ما تتأخر. قلت إن شاء الله. دخلت الخيمة، وخلف الخيمة هذه في شجرة قريبة من السور، وأنا ما شاء الله كلي لياقة يعني، وسيارتي داخل المدرسة بس إنها خلف السور هذا. فتسلقت الشجرة هذه، دخلت الخيمة وطلعت من الباب الخلفي وتسلقت الشجرة وقفزت من فوق شبك شايك. سويت مهمة وذهبت إلى سيارتي. عندي كيس فيه بسكوت، فيه عصيرات، فيه أشياء. احنا هناك جوعة هلكانين يعني. في أشياء لا أريد أن أذكرها، ولكن قمة الجوع بما تعنيه الكلمة. فرجعت في وقت قياسي. لما رجعت مسك لي ضابط برتبة رائد. لما شفته أنا جاب السيارة، رميت الكيس اللي في يدي وبديت أمشي على جنب كذا وكأني مريض. فطبعا هناك ما ينادوننا إلا بالرقم، يعني هنا يا 12 يا 24 يا كذا. إذا ما يعرفك يناديك يا صاعقة، أمرك يا صاعقة أمرك، وهكذا. قال لي يا صاعقة، قلت له أمرك. قال ايش طلعك من الشبك؟ قلت أنا استأذنت من المدرب، أنا تعبان وأخذت علاجي وهذا أنا راجع الآن. قال مدرب طلعك من الشبك تاخذ علاج؟ كيف تطلع؟ قلت والله أذن لي المدرب يعني. طبعا هو لم يأذن لي، أنا أكذب يعني حقيقة يعني. لكن مكره أخاك لا بطل. فقال قال خلاص انصرف روح. أنا ما انتبهت، هنا الخطأ الجوهري في العملية اللي أنا سويتها. أبغى ألحق الوقت على طول. فكان يمشي بالسيارة أمامي، أنا توقعت أنه طلع، وهو كان لابس رياضة وأنا ما أعرفه. رجل شرس جدا، ومن أشرس المدربين هناك، ولكن الله يعفو عنه وعنه. يعني رجل شرس، عسكري صرف يعني، حتى ملامح وجهه كذا شرس، كلها شراسة. فمشى، وأنا رحت على طول، رجعت أخذت الكيس وقفزت من فوق الشبك مرة ثانية ونزلت ودخلت الخيمة. فتحت الركس حقي هذا اللي هو شنطة المعدات، ودخلت الأغراض كلها وقفلت عليها. تمام. وطلعت أسوي نفسي مريض كذا، أمشي على جنب. إلا والله السيارة، الرجال شافني أخذت الكيس الرايد هذا
ودخل بالسيارة لف ودخل على طلع ضابط برتبة رائد من منسوبي مدرسة الأمن الخاص، وأنا طالع مسوي نفسي تعبان وكذا. فبلغ أبو كف، واعتقد انه جازاه او كذا. كيف تطلع طالب صاعق انت عارف انه راح ياخذ عزبة اكل له، وانت رقيب الصاعقة هنا عارف ايش، يضحك عليك طالب بعكوك من الاشياء هذه. يعني هو يحرض المدرب ويقسو على المدرب من اجل المدرب ان يقسو علينا، يعني هذا ضحك عليك وهذا كذا وهذا. وفعلا يعني لما طلعت قال لي ابو كف تعال تعال، وين العلاج؟ قلت العلاج في الرقص. قال رايح تاخذ علاجك انت؟ قلت ايه. قال طيب وجيب معاه مدرب ثاني. قالوا يلا تعال وين رقمك؟ طبعا رقمك شوف على الخوذة. ورحت انا وياهم نمشي لين وصلنا الى السرير حقي، المفرش شد سفري وكذا وسرير. افتح الركس. بغيت افتح ركس حق شخص اخر لكن كان عليها ارقام، فلا بد ان افتح الركس او يعني الشد السفري تبعي. فلما فتحته طلع البسكوت، طلع يعني عصيرات، عزبة كاملة تكفي يمكن شهر. طبعا طالب صاعقة ياكل كل يوم يمكن كسرة بسكوت كذا، فتكفيك يعني كيس جيد. طلعوا الكيس هذا واخذوه، يلا ويمسكونا احنا الدورة كلنا، كل الدورة كاملة، وبسم الله الرحمن الرحيم. عبد الله؟ قلت نعم. قالوا انت تجلس هنا وتتفرج على زملائك وهم يتجازون، يعني حرب نفسية، عرفتوا؟ فاستلموا زملائنا هذولا وبدأوا يدقونهم دق صح، لف على الميدان، زحف تحت الحواجز، يطلعونهم البرج ينزلونهم من البرج، وأنا متكي وأتفرج عشان يحقدون علي هذولا. ليش؟ مش إنه يعني يبغون يعملون صدام، لا، ولكن الفكرة من هذا الأمر انه يعني هم يصيرون اصحابي يجبروني، ولما اريد ان اخطئ او اعمل شيء، لا لا تعمل تجيب لنا مشكله، لا تعمل تجيب لنا مشكله يعني. فاخيرا جمعوهم كذا. جاءت وجبه العشاء، اعتقد يبدو لي انه العشاء او غداء، والله مش فاكر، لا يبدو لي انه عشاء. فقالوا يا عبد الله انت تاكل فقط، اخوياك ما ياكلون، انت حرمتهم العشاء. وليتكم يعني تدرون كيف احنا نتعشى. عارفين كيف نتعشى يا شباب أو نفطر أو نتغدى؟ كيف الطريقة؟ الطريقة في عندنا زي استاد الملز، زي الملعب كبير كذا، يقولون تأخذون عليه لفة كاملة. أول 5 أشخاص يصلون يأكلون في تقريبا يمكن نص دقيقة. هذول مسموح لهم، هذول ما شاء الله حظهم من السماء أنهم يأكلون في نص دقيقة. يعملون لفة ثانية، أول مثلا 20 يأكلون ب5 أعداد مثلا أو 10 أعداد، ثم يعملون لفة ثالثة تمام على الأستاذ هذا، ثم يبدون يوزعون مجموعات، أنتم خلاص تأكلون في نص دقيقة، في دقيقة، أنتم في 10 ثواني، أنتم في 15 ثانية. يتبقى ما يقارب 10 أو 15، هذولا ما في لا غدا ولا عشاء ولا فطور ولا شيء. تمام. فكانوا بعض الزملاء اللي يكون جسمه كبير مثلا، يعني بدين أو شيء من هذا، يمضي يومين ما أكل شيء، وإحنا نتصدق عليهم، أحيانا نسرق خبزة، وإذا جاء آخر الليل أعطيناه من تحت لتحت. وكانوا جنبي 2 وهم يذكرون أنفسهم جيدا، تمام، لن أذكر أسماءهم، ولكن كان في شخص على يميني وشخص على يساري، وأبو زاهر من كان يطعمهم في ذلك الوقت. المهم جاء وقت العشاء هذا وقالوا يلا أكلت يا أبو زاهر يا عبد الله؟ قلت أكلت.
قالوا خلاص الآن أعطوني صحن كذا مليان رز، قالوا تمر من عند كل طالب وتحطه عند أنفه هنا، تقول له معليش يا زميلي حرمتك الغداء، والثاني معليش يا زميلي حرمتك الغداء، وألف على المجموعة ككل. العدد كبير، وبعضهم يعني الناس مش يعني على قلب رجل واحد، يعني هذا صاحبك وهذا زميلك وهذا فرد وهذا ضابط وهذا يتقبلك وهذا ما يتقبلك وهذا من قطاع كذا وهذا من قطاع كذا، وهذا نفسه شينه أساسا وهذا جيد. فكان لي جروب خاص، يعني زملاء خاصين يعني. هذا الرجل الآن هو برتبة عميد، اسمه محمد بن ساعد العتيبي، من أهل الجموم في مكة. لما قدمت له صحن الرز قلت آسف يا زميلي حرمتك الغداء وكذا، قال فدا لعيونك يا أبو زاهر. قال اطلع وراه. بعد الثاني والثالث والرابع وكلهم زعلانين، حارمهم لا تغدوا ولا تعشوا، وكلها جزاءات بسبتي انه انا طلعت اجيب اكل. ما استفادوا ولا انا استفدت يعني. فجاء شخص ايضا واحد من الافراد بيشي، رجل اسمر، قال فدا لعيونك يا ابو زاهر. قالوا اطلع وراه انت الثاني. والله طلعوه، وطلع الشخص هذا وراي، واستمرينا ندور على الفصيل هذا اللي موجود، وأقول أنا حرمتكم العشاء، يعني نغني على الفصيل ندور، يعني نوع من النكاية بهم يعني باعتبار أنهم كانوا يعلمون أني سأخرج وسكتوا ما أشعروا المدرب. أنا حرمتكم العشاء، والمحمد ساعد العتيبي والبيشي هذول اللي ورا يرددون وراي يقولون أنا عندي زمالة، أنا عندي زمالة. استمرنا تقريبا إلى أن أتى الليل، يعني يمكن إلى الساعة 1 ليلا تقريبا، وإحنا في جزاءات وفي نكد وفي ملعنة يعني حقيقة أتمنى أن يعفو عني أصحابي في ذلك اليوم. بعد كذا طبعا الناس الآن بينامون، أبو زاهر عنده مخالفة، وليتكم تدرون كيف النوم حقنا. يعني إحنا متى ننام؟ في عندنا فصيل يسمى الفصيل الحزين، تمام؟ هذا الناس اللي عليهم جزاءات طول اليوم سجلت أساميهم يجمعونهم في الليل، ثم نعمل فصيل عبارة عن ممكن 40-30 شخص، ثم يجيبون واية الموية في الليل في الطايف، ويدخل الهوز أو اللي حق الوايت هنا في القفا، هنا في يسمونه العلبة وكذا، ويفك لي الوايت عليك، ويقول لك يلا راوح مكانك، فتحرك رجولك كذا لحد ما أجلكم الله البساطير هذه تعطي أصوات يسمونها جغجغة. طيب، فكنا كل ليلة نتجغجغ يعني، إلا إن أراد الله. طبعا الساعة 1 في الليل يفترض أن تنام إلى الساعة تقريبا 2 أو 2:30. بعد كذا تقوم قبل الفجر بساعة، تمام؟ ويبدأ برنامج اليوم الثاني، يعني كل ما تنامه في 24 ساعة لا يتجاوز 2 إطلاقا بأي حال من الأحوال، على مدى أسبوع كامل. يوم الجمعة تخرج أعتقد الساعة 10 الصباح أو كذا، أو 9 الصباح، وترجع المغرب، يعني ما كأنك عملت شيء، أو أحيانا يعني مثل هذا الوقت. الحركة هذه أو الشيء اللي أنا عملته صراحة يعني جعل الدورة كلها تعرفني معرفة جيدة بعد أن كنت شخص مجهول.